فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. على بركة الله، أول فيديو في قناتي وقناتكم المتواضعة Cuisine لالا DZ. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم البنات. اليوم راح تشوفوا معايا la vidéo اللي بزاف مطلوبة، تحضيرات شهر رمضان خاصة بالدجاج. اللي دخلت اول مرة القناة تقولك حبيبتي ما عليك غير تشتركي وتفعلي الجرس باش يوصلك فيديوهاتي الجديدة. كما راكم تشوفوا معايا اخواتاتي، هنا عندي ثلاثة تاع الدجاجات الحجم الكبير. استغلوا الوقت هذا، باقي 15 يوم ان شاء الله على رمضان. الدجاجة السعر تاعها راه معقول وراه رخيص، profitez، جيبوا زوج ولا ثلاثة دجاجات على حساب عدد افراد العائلة تاعكم. انا يكفوني هادو، ممكن يكملوا لي حتى 3 semaines ولا. اول حاجة البنات، باينة باللي راح نكون غسلت الدجاج تاعي bien بالملح والماء bien sûr والخل والليمون. راه الوقت تاع الليم. نجيبو الدجاجة تاعنا نشوطوها bien ومن بعد نغسلوها مليح bien sûr، نقلعوا لها كلش هذاك الحاجة الزايدة. نحكم الدجاجة تاعي الاولى، نقلع الحاجة الاولى كما شفتوني les cuisses، ومن بعد جناحات، ومن بعد يبقى لي صدر نقسمه على زوج. هذه الطريقة غادي نديرها كاع مع هادوك ثلاثة دجاجات، يخرج لنا كمية ما شاء الله. كما تعرفوا هذه التحضيرات المسبقة، صدقوني البنات، راح تنقص عليكم بزاف التعب والوقفه في الكوزينة لساعات طويلة في شهر رمضان. احنا نكونوا صايمين ونحتاجوا للراحة. كما راكم تشوفوا هنا فيا البنات، راني نقلع في العظم تاع الدجاجة، تاع الصدر تاع الدجاج، نقلع لها العظم. شكون عندي موس يكون قاطع ولا يكون مليح باش يساعدني ندير هاد العملية مع كامل الدجاج تاعي. يعني نحكم صدوره نقلع لهم كاع العظم، و en même temps نحكم les cuisses، الفخاد تاعنا، كيف كيف نقلع لهم كاع العظم. نتبع طريقه سهلة، قلت لكم لازم يكون دجاج ناشف والموس يكون ماضي. تبع غير العظم، وين ما كان عظم نتبعه، وهكا نتخلصوا من العظم تاعنا. كما قلت لكم البنات، صدقوني صدقوني، راني سنوات وانا نعتمد هذه الطريقة، يعني الطريقة تاع تحضيرات رمضان المسبقة. au moins على الاقل 15 يوم نحضروا le maximum واش نقدروا، هكذاك في رمضان ان شاء الله يكون عندي وقت قراءة قرآن، نختم مرة زوج، نقوم الليل، نروح نصلي التراويح، نلقى روحي مرتاحة، يكون عندي الوقت. ماشي نهار complet 24 ساعة وحنا في كوزينة، ما يجي الليل تلقي روحك ميتة. voilà، كيما راكم تشوفوا نحيت غير بشوية، سهلة سهلة البنات. مع الاول تجيكم شوية صعيبة، mais une fois تحلوا désosser ال cuisse الاول، الاخرين راح يجوكم ساهلين. كيما راكم تشوفوا نتبع غير العظم، وهذا العظم تاع ال cuisse ما راحش نرميه لانه راح نحتاجه في وصفه من الوصفات اللي درتهم لكم في هاد la vidéo. انا باش ما تجيش la vidéo طويلة البنات، راني درت deux vidéos، هذا الاول وراح تشوفوا الزوج موراه. المهم la vidéo تاعنا ان شاء الله فيها نصائح وتدابير، مش وصفه ولا فقط. وان شاء الله يا ربي يعجبكم المحتوى تاعي وتكونوا من متتبعاتي. ça fait plaisir البنات. voilà، شوفوا بعد ما قلعت العظم شرحته وجدتهم كامل بهذه الطريقة. هنا نوجد ال papier cellophane اللي نحتاجوه بزاف في الكوزينة. عندي الخيط، عندي les épices ولا التوابل. كما راكم تشوفوا هنا شريت هذا كوري masala، ننصحكم به البنات، يجي grave بنين بزاف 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 بنين. كاين deux goûts، كاين هذا وكاين هذا، هذاك في الاصفر والاخر في الاحمر. شريت الكركم كما راكم تشوفوا، الفلفل الاسود، زنجبيل، كيري الدجاج، وهذا دجاج méditerranéen. ولا تنجموا تستبدلوهم بتوابل الدجاج ولا توابل الشاورما. نبداو بسم الله في اول وصفه. درت هنا الملح الحرور ولا الفلفل الاسود، درت كوري الدجاج وكوري masala، الكركم والزنجبيل كما راكم تشوفوا. Voilà، هادو هما les épices اللي استعملتهم، راهم باينين البنات، وانتي عندك le choix. ولكن هاد الخلطة صدقوني تجي بزاف بنينه، الدجاج تاعكم يجي top. راح ندير في récipient فنجان تاع الزيت، ونزيد له التوابل اللي درتهم. هنا ضروري العصره تاع الليمون، نجيب حبه تاع القارص تكون كبيرة نعصرها bien، ولا لما عندكش، مع انه وقت القارص لما عندكش القارص تنجمي ديري الخل في بلاصتو. الخل والليم راح يعطي طراوه spéciale للدجاج تاعنا، هذه قاعدة البنات. نزيد ملعقة كبيرة تاع la moutarde اللي تعطيه واحد البنه ولا اروع. نزيد ملعقة صغيرة تاع الثوم، هنا تنجموا تستبدلوها بالثوم المجفف. ونزيد رشه مليحة تاع الزعتره، كما نعرفوا الزعتره ضروري ديروها في الدجاج لانه تعطيه تاني واحد الذوق ما شاء الله. هنا عندي ملعقة كبيرة تاع طماطم مصبره راح تعطينا اللون. Essayons نديروا الوان شابه للدجاج تاعنا وذوق في نفس الوقت. انا راح هنا نحشي الافخاذ تاع الدجاج تاعي les cuisses. نجيب كاس تاع الروز او ابيض ولا مفور ولا بسمتي، عندكم الاختيار. نغليه في الماء والملح، بعد ما يطيب نص طياب نزيد له ملعقة ولا زوج كبار من الخلطة هذه، يعني نتبلو، نخلط bien كيما راكم تشوفوا. هكا تكون la farce تاعنا واجدة. راح نبدا بثلاثة تاع les cuisses كيما غادي تشوفوا معايا، هما اللي راح نخدمهم الوالا. نحتاجو في ال farce ولا الحشوه تاعنا نحتاجو جبن فرماج، اختاروا النوعية اللي تبغوها نتوما البنات. انا درت cheesy. ندير papier cellophane، نحط les cuisses تاعي، نجيب un pinceau، نحاول نتبل كاع الدجاج تاعي bien، نزيد له الخلطة هذه. تعرفوا الريحة تاع les épices، toujours خيروا les épices اللي يكون فيهم ريحه قوية ويكونوا جدد. وهادو les spéciales تاع الدجاج صدقوني راح يبدلوا لكم le goût carrément، والله العظيم لا يعطوا ذوق واحد اخر. Voilà ال cuisses تاعي، نجيب كمية مليحة من الروز. انا نبغي هاد الوصفة بزاف، نموت عليها parce que تجي بزاف بنينه. هاد الوصفة سهلة كما راكم تشوفوا، شوفوا الطريقة سهلة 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 البنات. نلم هكا الدجاج تاعي ونغلق، يعاوني بزاف هذا السيلوفان باش نشكل الكره تاعي، هادو كرات اليقطين كما يسموهم. Voilà نتحصل على هذا الشكل. وهاد la recette بنينه présentable، شابه بزاف في رمضان، لدارك لعائلتك لولادك، même للضياف تحمر لك وجهك. نجيب الخيط ندورو هكا كيما شفتوني كيفاش درت. الاولى نقسم على زوج، 4، 8، 16، قطع الخيط تاعنا و voilà راهي واجدة. انا خدمت 3 بهذا الشكل ما شاء الله، 3 تاع les cuisses خرجت لي كمية كبيرة ما شاء الله. نروحو دركا الوصفة الثانية. نحتاج توم، انا درت ال frais، تقدروا نتوما ديروا غبرة. كما تعرفوا الثوم ماشي وقته، راه بزاف غالي، راه يدير 120 الف الكيلو. درت مغرف كبيرة تاع طماطم مصبره. توابل هنا بدلت برك في الكوري، الاول درت مصالة هذاك الاحمر، وهنا درت زدت الكركم، الحرور اللي هو الفلفل الاسود، زنجبيل، bon توابل الدجاج، عصره حبه تاع الليمون ولا الخل. خلط bien كما راكم تشوفوا. هنا عندي الوصفة الثانية، راح نستعمل درك les cuisses 3 اللي بقاولي، يعني عندي 3 دجاجات، 6 تاع الفخوضه. درت 3 فخوضه كرات اليقطين، و3 فخوضه راح نخدمهم des cuisses farcies ب la viande hachée. نحكم الصدر تاع الدجاج، رحيته في ال hachoir كما راكم تشوفوا معايا، وغادي نتبله. هادو les cuisses farcies تاني جو présentables وبنان بزاف. جبت الثوم، نرابي الثوم تاعي ونزيد نتبل الكفتة تاعي ولا la viande hachée هذه تاع ال poulet. عندنا toujours الملح، سكنجبير، كركم، توابل الدجاج ولا كوري تاع دجاج وكوري مصالة. Voilà درت معدنوس مقطع رقيق، وزدت مغرف كبيرة تاع المارغرين ولا زبدة، مغرف كبيرة تاع الموطارد اللي راح تعطيه بنه vraiment شابه. نزيد la chapelure اللي هي الخبز اليابس 3 حتى 4 مغارف، ودرت même مغرف تاع الخل اللي باش طريلي. الدجاج تاعي. هذا الصدر تاع الدجاج يجي ناشف، ديروا soit margarine زبدة ولا تعوضوها بالزيت باش يجي الصدر تاعنا طري. Les épices هما اللي راح يعطوه الذوق. Bon، نقسم هاد الكفتة ولا اللحم مرحي، قسمته على ثلاثة على حساب les cuisses اللي عندي، فرشته بهذه الطريقه. زدت هنا كما راكم تشوفوا زيتون خضر مقطع اللي كنت درته في الماء باش يتنحالي شوية الملوحه، ومن بعد زدت الفروماج تاعي كيما هكا. سهلة طريقه البنات، تحصلوا على فخذ محشي باسهل طريقه، خير تروحي تشري من عند ال boucher تقاملك بزاف، وفي نفس الوقت هي يدي شوية وقت. انا شوفوا وقفت يومين وانا نخدم في هادو ثلاث دجاجات، خير من نوقف كل يوم في رمضان. هكا في نهار رمضان نزيد غير مثلا هذا، نزيد عليه طاجين تاع زيتون، طاجين تاع champignons، نرافقه ب les frites، ترافقوه باي حاجه. Même هادوك الكرات تاع اليقطين la même chose، تنجمو ديروه معاهم الروز، ديروا معاهم la purée، ديروا les frites، ديروا طاجين تاع ال champignons، ديروا طاجين تاع الزيتون، طاجين تاع جلبانه، يعني طاجين وتزيدي له هاد les cuisses اللي رانا فارسيناه. والطاجين تاعكم طيبوه غير ب la carcasse، c'est pas la peine ديروا اللحم. ال carcasse هذيك اللي تقعد من الدجاج ما ترموهاش، تخلوها وتولوا طيبوا بها المراقي تاعكم. Voilà، شوفوا هنا كيفاش درت الخيط، طريقه سهلة البنات، غير تبعوني. نلويها على يدي وندخله ونعاود نخرج ونلوي. المهم شوية سلكتها، ça va، ماشي كيما تاع اللي خدمها ال boucherie، mais ça va سلكتها. Sinon تشرو شبكة راهي spéciale، شبكة هذه spéciale تتباع عند اللي يبيع لوازم الحلويات. Voilà، كملت معاه، درت له la marinade تاعي، تتبيله، جات شوية معدنوس pour le goût، en même temps décoration كيما نقولوا. نلويه bien كيما نخدموا ال roulé تاع الدجاج ولا الكاشير ولا ال pâté ولا على بالي بيكم بنات بلادي فحلات تعرفوا هاد الطريقه. Voilà، وهكا نكونوا تحصلنا على ثلاثة تاع les cuisses farcies بهذه الطريقة وثلاثة boudins farcis. كيما شفتوا في وقفه يعني دقائق يعني وجدناهم، طريقه سهلة ويجوا vraiment بنان، وترافقوهم مع مرقه كما قلت لكم زيتون جلبان. باقي التحضيرات راح تشوفوهم في la vidéo prochaine ان شاء الله. ما تنساوش تابونو la chaîne، تفعلوا الجرس، بارطاجوها مع حباباتكم خواتاتكم، هكا تعم الفايدة وتستفادوا معايا ان شاء الله. كوني لاله مولاتهم في كوزينتك، فرحيهم وخلعيهم هذا رمضان بجديد. J'espère تكون عجبتكم la vidéo، ما كنتش ثقيلة عليكم. الى فيديو اخر نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام غاليتي.